تعالوا اوريكم طريقة فاهيتا الفراخ والخضار على البوتاجاز، مش محتاجة شواية ولا اي حاجة. وجبة سريعة قوي تقدروا تعملوها للغداء او للعشاء او حتى لللانش باج للولاد. اول حاجة بنبدأ بان احنا نقطع الخضار اللي هنستعمله، والخضار اللي هنستعمله اول حاجة فيه البصل، هتقطعوه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، تقسموه على 2 وتقطعوه شرايح كده وتشيلوه على جنب. وبعدين هنقطع الفلفل، انا استعملت فلفل اخضر وفلفل الوان، تقطعوه برضو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وكمية طبعا الخضار دي زي ما تحبوا، يعني تقدروا تستعملوا الكمية اللي تحبوها. انا بحب استعمل خضار كتير عشان الولاد ياكلوا خضار اكتر. تجيبوا بقى صدور الفراخ وتقطعوها على 2 كده. بعد ما تقطعوا الفراخ تحطوا لها بصل باودر، توم باودر، لو تحبوا تحطوا جنزبيل كمان، وتحطوا ملح وفلفل وبهارات طبعا، وتحطوا اوريجانو او زعتر، تحطوا كمان ممكن نعناع ناشف لو تحبوا، وكمان انا بحب استعمل بقدونس ناشف. البابريكا المدخنه كمان بتدي طعم حلو قوي ليها. تدلكوا بقى الفراخ كويس قوي بالتوابل دي، وبعدين يا اما تشووها على طول، تسووها على طول، او تقدروا تسيبوها ساعتين في التلاجة كده او حاجة، او حتى تبقوا عاملينها من يوم اللي قبله او تسيبوها اوفر نايت. لما تيجوا بقى تسووها تجهزوا مقلاية سخنة وتحطوا فيها شوية زيت وتشوحوا فيها الفراخ من الجنبين كده. بعد ما الفراخ تتشوح من كل ناحية تشيلوا الكمية الاولى وتزودوا كمية باقي الكمية لحد ما تخلصوا كمية الفراخ اللي عندكم كلها. اما الكمية كلها تخلص تحطوا كل الفراخ مع بعض، وتحطوا معاها الجوس كده اللي بيبقى نازل من الفراخ ده، وتغطوا عليها بقى وتسيبوها لحد ما تستوي خالص. اتأكدوا بس ان الفراخ تبقى مستوية كويس قوي قبل ما تشيلوها، علشان انتوا هتقطعوها وتحطوها مع الخضار بعد كده، فمش هيبقى فيه فرصة ان هي تكمل سوا قوي. يعني لما الفراخ بقى تستوي تشيلوها في طبق على جنب، بس زي ما قلت لازم تبقوا متأكدين ان هي استوت كويس. تشيلوها بقى كل الفراخ على جنب، وفي نفس المقلاية دي اللي عاملين فيها الفراخ تحطوا شوية زيت علشان هنشوح فيها الخضار بتاعنا. تنزلوا بقى الخضار كله، البصل والفلفل، كل الفلفل اللي عندكم، وتدوله تشويحة. يا اما تغطوا عليه زي ما انا عملت كده لو عايزين الخضار يبقى طري شوية، يا اما تسيبوه متعري عليه وتدوله بس كده تشويحة لو عايزينه يبقى فيه شوية قرمشة. في الوقت اللي الخضار بيتشوح فيه تاخدوا الفراخ وتقطعوها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، قطع بالشكل ده، الحجم ده تقريبا. لما تخلصوا بقى تقطيع كمية الفراخ كلها، تشوفوا الخضار، تتأكدوا ان الخضار وصل للسوى اللي انتوا عايزينه، سواء انتوا عايزينه مقرمش او عايزينه طري. وبعدين تنزلوا عليه الفراخ وتدوا كله مع بعضه تقليبة كويس قوي. عايزين الخضار ياخد طعم الفراخ وياخد طعم التتبيله. ظبطوا بقى الطعم، سواء حسيتوا انه عايز شويه توابل زياده او عايز ملح، او ممكن تستعملوا مرقه بدل الملح. ظبطوا انتوا الطعم زي ما تحبوا. تقدروا تقدموا بقى فاهيتا الفراخ دي مع رز ابيض او رز اصفر، او في ساندويتشز زي ما انا عملت كده، تحطوها في تورتيه، في عيش تورتيه، ومعاها كريمه حامضه او زبادي يوناني لو عايزين، وممكن وتحطوا معاها كمان افوكادو مهروس او جواكامولي، وممكن تحطوا لها جبنه تشيدر وجبنه موتزاريلا وتدخلوها، يا اما تدخلوها الفرن يا اما تعملوها على طاسه او ساندويتش ميكر زي ما تحبوا. طعمها بيطلع حلو جدا، جربوها هتعجبكم قوي، ووجبه سهله وسريعه. وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه لو لسه ما اشتركتوش فيها عشان تشوفوا باقي وصفاتي، وطبعا اعملوا لايك واكتبوا لي في التعليقات لو الفيديو عجبكم. جربوها وانا متأكدة انها هتعجبكم قوي. بالهنا والشفا.